أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب والله يرزق من يشاء بغير حساب. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يا غني يا غني يا غني يا غني يا غني يا غني يا مغني يا مغني يا مغني يا مغني يا مغني يا مغني. والله يرزق من يشاء بغير حساب والله يرزق من يشاء بغير حساب والله يرزق من يشاء بغير حساب. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب والله يرزق من يشاء بغير حساب. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا صافي يا صافي يا شافي يا شافي يا شافي يا شافي يا كافي يا كافي يا كافي يا كافي يا كافي يا كافي يا مافي يا مافي يا مافي يا مافي يا مافي يا مافي يا مغني يا مغني يا مغني يا مغني. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم المولى ونعم النصير. يا غني يا غني يا غني يا غني يا غني يا مغني يا مغني يا مغني يا مغني. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
والله يرزق من يشاء بغير حساب والله يرزق من يشاء بغير حساب والله يرزق من يشاء بغير حساب حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم إن الله يرزق من يشاء بغير حساب والله يرزق من يشاء بغير حساب اللهم إني أقدم إليك بين يدي كل نفس ولمحة ولحظة وطرفة يطرف بها أهل السماوات وأهل الأرض في كل شيء هما في علمك كائن أو قد كان أقدم إليك بين يدي ذلك كله بحق ياسين والقرآن الحكيم وبحق طه والقرآن العظيم يا من يقدر على حوائج السائلين يا من يعلم ما في الضمير يا منافس على المكروبين يا مفرج عن المغمومين يا رحيم شهيق الكبير يا رازق الطفل الصغير يا من لا يحتاج إلى التفسير صل على محمد وعلى آل محمد وافعل بي كذا وكذا إن الله يرزق من يشاء بغير حساب يا غني يا غني يا غني يا مغني يا مغني يا مغني يا إلهي بحرمة أقوال محمد وأفعال محمد وأحوال محمد وأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم يا إلهي بحرمة بدن محمد وبطن محمد وبركت محمد وبعث محمد وبراق محمد صلى الله عليه وسلم يا إلهي بحرمتي تولدي محمد وتعبد محمد وتحجل محمد صلى الله عليه وسلم يا إلهي بحرمتي ثناء محمد وثباب محمد وثمات محمد صلى الله تعالى عليه وسلم
وسمع يا إلهي بحرمة جلال محمد وجمال محمد وجعل محمد وجهة محمد وجاد محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة حسن محمد وحسنات محمد وحرمات محمد وحال محمد وحليات محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة خلقتي محمد وخلق محمد وخطبتي محمد وخيرات محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة دين محمد ودياني محمد ودلالة محمد ودرجات محمد ودعاء محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة ذات محمد وذكر محمد وذوق محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة روح محمد رأس محمد ورزق محمد ورفيق محمد ورضاة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة زاد محمد وزاد محمد وزاد محمد وزينة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة سعادة محمد وسعادة محمد وسنة محمد وسر محمد وسلام محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة شرع محمد وشراف محمد وشوق محمد وشاد محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة صدق محمد وصوم محمد وصلاة محمد وصوافة محمد وصبر محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة ضياء محمد وزمير محمد ودحاء محمد ودعاف محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة طاعات محمد وطهارة محمد وطهوري محمد وطريق محمد وطواف محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة ظاهر محمد وزهري محمد وزلي محمد وزهري محمد وزفري محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة عشق محمد ورفات محمد وعلم محمد وعلو محمد وعلي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة غرابة محمد وغراء محمد وغراء محمد وغيرة محمد وغنيمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة كل محمد وقدر محمد وقناعة محمد وقوة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة محمد وفقر محمد وفراق محمد وفضل محمد وفضيلة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة كلام محمد وكشف محمد كوشش محمد وكتاب محمد وكنية محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة ليل محمد ولقاء محمد ولقاء محمد مجاهدة محمد مشاهدة محمد وملاحظة محمد ومساحة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة نازي محمد نمازي محمد ونسير محمد ونقبر محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة وردوء محمد وباقي محمد وجود محمد وضياف محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي بحرمة حمة محمد وهداية محمد وهدية محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي يا محمد ويكانكي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم بعدد ما هو مكتوب في لوحي وقلمي في كل يوم وليلتي وساعاتي ونفسي والمحية ألفي بعطي الفاء مرة إلى يوم العلم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين.